بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم سورج گرہن کے حوالے سے ایک ایسا پیارا اور خوبصورت پاورفل طاقتور وظیفہ بیان کرنے والے ہیں کہ اگر آپ اس وظیفے کو سورج گرہن والے دن صرف 3 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالی پوری زندگی کسی کی محتاجی نہیں دے گا، پوری زندگی گھر میں غربت نہیں آئے گی، پوری زندگی گھر میں رزق کی تنگی نہیں آئے گی، پوری زندگی گھر میں مالی پریشانی نہیں آئے گی۔ اللہ تعالی رزق میں بھی اضافہ فرمائے گا، کاروبار میں بھی ترقی عطا فرمائے گا، ہر مشکل بھی آسان فرمائے گا، ہر پریشانی سے ہر بیماری سے محفوظ رکھے گا۔ یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے، اتنا پاورفل وظیفہ ہے۔ اگر آپ سورج گرہن والے دن اس وظیفے کو صرف 3 مرتبہ پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ اس کے معجزات دیکھیں گے، آپ اس کی برکتیں دیکھیں گے، آپ اس کے کمالات دیکھیں گے، آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ انشاءاللہ یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے، آپ اس کو کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ پوری زندگی نہ تو رزق کی تنگی آئے گی، نہ مالی پریشانی آئے گی، نہ اللہ تعالیٰ کسی مصیبت میں گرفتار فرمائے گا۔ اس وظیفے کے صدقے اللہ تعالیٰ ایسی ایسی جگہ سے رزق دے گا جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگی۔ اس وظیفے کے صدقے اللہ تعالیٰ گھر میں خیر و برکت نازل فرمائے گا اور پورا سال بلکہ پوری زندگی آپ کو ہر قسم کی مالی مشکلات سے، مالی مصیبت سے، رزق کی تنگی سے محفوظ رکھے گا۔ ویڈیو کو لائک فرما دیں اور پوری توجہ کے ساتھ یہ وظیفہ آپ پڑھیں اور سنیں، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ وہ وظیفہ یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ یا اللہ هو اللہ، انت اللہ یا اللہ، الحبیب یا حبیب هو الحبیب، انت الحبیب یا اللہ، الاحد یا احد هو الاحد، انت الاحد یا اللہ، الحی یا حی هو الحی، انت الحی یا اللہ، القدیم یا قدیم هو القدیم، انت القدیم یا اللہ، الازل یا ازل هو الازل، انت الازل یا اللہ، الابد یا ابد هو الابد، انت الابد یا اللہ، الواحد یا واحد هو الواحد، انت الواحد یا اللہ، الوتر یا وتر هو الوتر، انت الوتر یا اللہ، القدوس یا قدوس هو القدوس، انت القدوس یا اللہ، الحق یا حق هو الحق، انت الحق یا اللہ، النور یا نور هو النور، انت النور یا
الفرد يا فرد هو الفرد، أنت الفرد يا الله. الفاعل يا فاعل هو الفاعل، أنت الفاعل يا الله. المريد يا مريد هو المريد، أنت المريد يا الله. الرحمن يا رحمن هو الرحمن، أنت الرحمن يا الله. العليم يا عليم هو العليم، أنت العليم يا الله. الرحيم يا رحيم هو الرحيم، أنت الرحيم يا الله. السلام يا سلام هو السلام، أنت السلام يا الله. المؤمن يا مؤمن هو المؤمن، أنت المؤمن يا الله. البارئ يا بارئ هو البارئ، أنت البارئ يا الله. المصور يا مصور هو المصور، أنت المصور يا الله. الوهاب يا وهاب هو الوهاب، أنت الوهاب يا الله. الرزاق يا رزاق هو الرزاق، أنت الرزاق يا الله. الفتاح يا فتاح هو الفتاح، أنت الفتاح يا الله. الباسط يا باسط هو الباسط، أنت الباسط يا الله. الرافع يا رافع هو الرافع، أنت الرافع يا الله. الرافع يا رافع هو الرافع، أنت الرافع يا الله. اللطيف يا لطيف هو اللطيف، أنت اللطيف يا الله. الخبير يا خبير هو الخبير، أنت الخبير يا الله. المعز يا معز هو المعز، أنت المعز يا الله. الحفيظ يا حفيظ هو الحفيظ، أنت الحفيظ يا الله. الحافظ يا حافظ هو الحافظ، أنت الحافظ يا الله. المقيت يا مقيت هو المقيت، أنت المقيت يا الله. الحسيب يا حسيب هو الحسيب، أنت الحسيب يا الله.
الحليم يا حليم هو الحليم، أنت الحليم يا الله. الكريم يا كريم هو الكريم، أنت الكريم يا الله. الحميد يا حميد هو الحميد، أنت الحميد يا الله. المبدئ يا مبدئ هو المبدئ، أنت المبدئ يا الله. المحيي يا محيي هو المحيي، أنت المحيي يا الله. الواجد يا واجد هو الواجد، أنت الواجد يا الله. الباقي يا باقي هو الباقي، أنت الباقي يا الله. الكافي يا كافي هو الكافي، أنت الكافي يا الله. البر يا بر هو البر، أنت البر يا الله. المنعم يا منعم هو المنعم، أنت المنعم يا الله. العفو يا عفو هو العفو، أنت العفو يا الله. الرؤوف يا رؤوف هو الرؤوف، أنت الرؤوف يا الله. المعطي يا معطي هو المعطي، أنت المعطي يا الله. النافع يا نافع هو النافع، أنت النافع يا الله. الرشيد يا رشيد هو الرشيد، أنت الرشيد يا الله. القريب يا قريب هو القريب، أنت القريب يا الله. المجيب يا مجيب هو المجيب، أنت المجيب يا الله. الجميل يا جميل هو الجميل، أنت الجميل يا الله. الأكمل يا أكمل هو الأكمل، أنت الأكمل يا الله. الوكيل يا وكيل هو الوكيل، أنت الوكيل يا الله. الكفيل يا كفيل هو الكفيل، أنت الكفيل يا الله. السلطان يا سلطان هو السلطان، أنت السلطان يا الله. السبحان يا سبحان هو السبحان، أنت السبحان يا الله. البرهان يا برهان هو البرهان، أنت البرهان يا الله. الديان يا ديان هو الديان، أنت الديان يا الله. الواسع يا واسع هو الواسع، أنت
أنت الواسع يا الله، البديع يا بديع هو البديع، أنت البديع يا الله، الهادي يا هادي هو الهادي، أنت الهادي يا الله. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. آمنت بالله صدق الله العظيم.